يا مساء الفل. اكتر وصفة بحب اعملها، لازم اعملها مرة كل اسبوع، صينية الصدق بالبطاطس. اسهل واحلى وصفة، خطيرة بتحبيشة لذيذة جدا وخطيرة، وودت الصينية في حتة تانية. اول حاجة معايا البصل، انا مقطعاه جوليان، معايا فلفل الوان وفلفل اخضر وطماطم، بس كده. اي قطعية تحبوها. بحبش الخضار برشة من الملح والفلفل والسبع بهارات، وبقلبهم وبعد كده بسيبهم كده الخضار يطلع ميته. معايا الطاسة بتاعتي دي، التحبيشة اللي ودت الصينية في حتة تانية. معلقة من الزيت ومعلقة من السمنة وتوم مفروم او متقطع صغير، ومعلقتين كبار من معجون صلصة الطماطم. معلقة صغيرة من الهريسة اختياري او هوت صوص، او كمان ممكن شطة. كوبايتين كبار من المية يتسبكوا مع بعض بالمنظر ده، كل ده على نار متوسطة. يفضلوا كده يتسبكوا مع بعض على نار متوسطة لحد ما لونها يحمر. لبهاراتي ملح وفلفل وسبع بهارات وبابريكا، وممكن كده رشة من الشطة زي ما قلنا. وبقلب البهارات وبسيبها بقى تتسبك كده على نار متوسطة. بس كده، بعد ما بتتسبك بحطها على جنب. معايا الصينية بتاعتي، نزلت بالخضار بعد ما سبته يعني 10 دقايق كده ينزل ميته. بعد كده ببتدي اني ارص البطاطس اللي مقطعاها رفيع بالمنظر ده. وبجيب الصدوق، انا بحب قوي اغسل الصدوق بعد ما بجيبه من الجزار، وبرصه بقى اي رصة يعجبكم. انا رصيته بالمنظر ده. بس كده وصفتي خلصت. طبعا ابقى محضرة الفرن بتاعي على اعلى درجة حرارة عندك، سبتها بالظبط ساعة ونص. وطبعا ما ننساش ان احنا نحط الصلصة اللي سبكناها مع بعض على النار، وبحاول ان انا اوزع الصلصة في كل الصينية. وبعد كده برجها عشان الصلصة تبقى في كل الصينية بالمنظر ده. معايا الفايل الالمنيوم فايل، وتحتيه ورق الزبدة بيكون اصغر من الالمنيوم فايل، نخلي بالنا عشان ما يتحرقش. وبعد كده بغطي الصينية بتاعتي، وطبعا فرن مسبقا. قعدت معايا بالظبط ساعة ونص، وبعد كده طلعتها على الشواية. اخدت وش كده لذيذ بعد طبعا ما استوت كويس جدا. اتأكدت ان الصدوق استوى والبطاطس استوت بالمنظر ده. جربوها وبألف هنا.